اللازانيا هذه باش تولي لكم ادمان، صدقوني بنة عالمية. يلا تبعوني. نحطوا شوية زيت و40 جرام زبدة، نقليو شوية ثوم وبصل، نحطوا الدجاج متاعنا مقصوص طروف صغار، نحطوا ورقة حبق ونزيدوا الشامبينيون ونخليوه يطيب. في الاخر نحطوا السبناخ. توا نصبوا 600 مليلتر crème de cuisson تاع Street and Co، بالحق خفيفة وبنينة برشا. بعد نرشوا 40 جرام فرينة ونخلطوا، وديما نحركوا لين تعقاد. نفوحوا شوية noix de muscade ونزيدوا جبن بارميزان. توا نحطوا شوية من الصوص في قاع الطبق، نحطوا أوراق اللازانيا، نصبوا ال farce متاعنا ونحطوا الجبن، ونعاودوا الطريقة هذه 3 مرات. في الاخر رشة اوريغون وندخلوها لل four 180 درجة مدة 45 دقيقة. وهكا نكونوا تحصلنا على لازانيا تعمل 66 كيف. وما تنسوش تعطيوني رايكم في commentaire، وشهية طيبة.